الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور الشمس والقمر وعلى دين الحق عن الخسر، والصلاة والسلام على من بلغ حياته عن النشر، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا جهودهم على الجهاد في النشر. أما بعد، أيها الحفظ الكريم وعبد الإخوان ونائب نبي الأمين، إني أريد أن ألقي عليكم خطبة ميمونة حول الموضوع الجهاد. فأولا أن أقدم عليكم أقسام الجهاد، ثم إن شاء الله نفسر أحكامه. الجهاد على قسمين: الجهاد الدفاعي والجهاد الإقدامي. الجهاد الدفاعي هو دفع الكفار الذين اعتدوا على القوم، كما قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. والجهاد الإقدامي هو الهجوم على الكفار بدون الإقلاع على الكفار بذلك، كما قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. أيها الأخ الكريم، اعلموا أن حقيقة الجهاد هي إظهار قوة المسلمين والشجاعة وغض المال على علو الدين بدون مصلحة توسيع السلطنة والمملكة. وإذا كان الوقت توسيع السلطنة والمملكة وإظهار الشجاعة على العدو هو لا يكون من قبيل الجهاد في نصر الله ورسوله. والجهاد هو الذي يكون لإعلاء كلمة الله تعالى فقط. ومن الجديد بذكره أن كلامنا بالجهاد الإقدامي فقط، لأن كفار الأركان ضرب علينا من 45 و900 وألف من الميلاد، واستمر ذلك حتى حاجتنا من أركان إلى بنغلاديش. فلذا أقول لكم الجهاد الذي فرض علينا هو الجهاد الإقدامي، وأقول لكم الجهاد فرض علينا، وإذا نتركه فننطلق في تارك المعصية. الجهاد من أفضل العبادة، كما سئل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله تعالى؟ قال: الصلاة في وقتها. وقال: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. أيها الإخوان، في سبيل الجهاد اعلموا أن مثال الجهاد يكون هكذا: إذا خرجت القرعة في بدن الإنسان تصح بصب الدواء إذا كانت القرعة لم تنضج، وإذا نضجت فدواؤه الحديد الثاخن. كذلك إذا خرجت القرعة في المركز الذي ذو رجلين، أولا أن الرسول صلى الله عليه وسلم عالجه، لم يفيد ذلك الآيات. أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهجرة لسخن الحديد، ولما سخن الحديد كاملا قبض المكة بإدخال الحديد في قرعة ذو رجلين، أي بقتل كفار مكة في سنة الثامن من الهجرية. كذلك هاجرنا من أركان إلى بنغلاديش لسخون الحديد، لأن قرعة ذو رجلين قد انتشرت في أرض أركان من قبل، ولما عالجوا لم يفيد العلاج، وللذين لا يفيدون العلاج لهم الحديد الساخن. فلذا أقول لكم إنا هاجرنا إلى بنغلاديش لسخون الحديد الذي ندرج في قرعة الأركان، أي نواد الكفار الأركان، ونعقد الخلافة في مملكة أركان إن شاء الله تعالى، ثم إن شاء الله نصر من الله وفتح قريب. السلام عليكم ورحمة الله.